صدق المثل القائل: مصائب قوم عند قوم فوائد. هي أحداث ليست بالعادية بالنسبة لمصر، فالجار العنيد بات في ورطة لن يخرج منها بسهولة وقد تطيح به للأبد. وتعود الفائدة للقاهرة بقوة هذه المرة، فالرجل الأثيوبي آبي أحمد بات يلم شتات جنوده للدفاع عن حصنه ويدعو المواطنين لحمل السلاح. فأديس أبابا تحت النار وقوات ضخمة تزحف نحوها، والسقوط لن يكون مفاجئا. هي أزمة ليست ككل الأزمات، وقد تغير وجه المنطقة الإفريقية كلها. الاسم اللامع فيها هو جبهة تحرير تيغراي، والاسم المطلوب آبي أحمد. فما الذي يحدث في أثيوبيا؟ ومن سيطيح بمن يا سادة؟ بدأ نوفمبر، وبدأت معه العاصفة في أثيوبيا، فمع دخول الشهر جاء النبأ الهام لكل الأثيوبيين. قوات تيغراي تعلن اتحادها مع قوات أورومو، والهدف الزحف نحو العاصمة أديس أبابا. تصريحات جاءت على لسان المتحدث باسم قوات تيغراي، لكن لم يتسن لأحد التحقق من صحتها. ورغم ذلك فمن الواضح أنها تصريحات جاءت كالصاعقة على رأس آبي أحمد، الذي سارع للاستنجاد بشعب أديس أبابا، طالبا منهم حمل السلاح للتصدي لزحف ما أسماهم المتمردين عن الدولة. ثم أعلن عن فرض حالة الطوارئ في عموم البلاد، معلنا بذلك دق الجرس الأول للحرب. وفي ذات الوقت أعلن التلفزيون الرسمي الأثيوبي أن حكومات 4 أقاليم من أصل 10 في البلاد دعت الأثيوبيين للتعبئة العامة، وذلك بهدف قتال قوات تيغراي وأورمو. دعوات آبي أحمد جاءت بعد تقارير مؤكدة قال أن مقاتلي تيغراي سيطروا على الكثير من المدن في إقليم أمهرة. وبينما تتضارب الأنباء حول الزحف إلى العاصمة، أكد مقاتلو تيغراي مرارا أن هدفهم الرئيس هو فك الحصار على المنطقة الشمالية من البلاد. التقارير المؤكدة تقول أنهم سيطروا على بلدتي ديسي وكومبولتشا في أمهرة، الواقعتين على بعد 300 كيلومتر من العاصمة. الأمم المتحدة حذرت من تصاعد الحرب في عموم البلاد، ووزير الخارجية الأمريكي أنتوني بلينكن قال أن الوضع قد دق ناقوس الخطر في أثيوبيا، وأن استمرار القتال لن يطيل إلا عمر الأزمة الإنسانية التي يعاني منها القسم الشمالي تحديدا من البلاد. ولكن ما الذي يحدث في تيغراي؟ ولماذا وصلت الأوضاع إلى هنا؟ التوترات في تيغراي ليست جديدة، فهي موطن 7 ملايين شخص من أصل 122 مليون نسمة عدد سكان أثيوبيا. أبناء تيغراي هم ثالث أكبر مجموعة عرقية في البلاد بعد أمهرة والأورمو التي ينحدر منها آبي أحمد. وتنقسم أثيوبيا إلى 10 ولايات إقليمية على أسس عرقية تتمتع بالحكم الذاتي إلى حد كبير، ولكن مع مؤسسات مركزية، ومع عداء شديد للحكومة المركزية في هذه المنطقة التي عانت بشدة خلال الفترة الطويلة من الحكم العسكري ثم الحرب الأهلية التي أعقبت خلع الإمبراطور الأثيوبي الأخير هيلا سيلاسي عبر انقلاب عسكري عام 1974. كانت تيغراي بؤرة المجاعة بين عامي 1983 و 1985 التي راح ضحيتها أكثر من 1,000,000 شخص وأكثر من 2,000,000 نازح داخليا. وبعد عقود من الاستقرار النسبي اندلع القتال في نوفمبر من العام 2020 بين قوات من حكومة إقليم تيغراي والحكومة الفيدرالية، وذلك بعد سنوات من الوفاق والعمل المشترك بين الطرفين. فسابقا كانت جبهة تحرير شعب تيغراي شبه العسكرية جزءا من التحالف الذي أطاح بالحكومة في عام 1991، وظلت الجبهة قوة مؤثرة في السياسة الأثيوبية حتى عام 2019، حيث شكل رئيس الوزراء والحائز على جائزة نوبل للسلام آبي أحمد ائتلافا جديدا رفضت جبهة تحرير شعب تيغراي أن تكون جزءا منه. وظلت المجموعة في السلطة في تيغراي حتى سبتمبر من العام الماضي، وتحدت حكومة آبي أحمد بإجراء انتخابات على الرغم من تأجيل الانتخابات على الصعيد الوطني بسبب جائحة فيروس كورونا.
وبعد شهرين من ذلك شنت قوات الجبهة هجوما على قاعدة محلية للجيش الأثيوبي، وردا على ذلك شنت الحكومة الفيدرالية هجوما عسكريا كبيرا على تيغراي. تصاعد التوتر بعد شهور من الخلاف بين الطرفين، وصنفت الحكومة لاحقا جبهة تحرير شعب تيغراي تنظيما إرهابيا، واستبعدتها من أي مفاوضات للسلام معها. وفي ذات الوقت لم تتمكن الحكومة الاتحادية من وقف تقدم المتمردين وسيطرتهم على المزيد من البلدات، على الرغم من عملياتها العسكرية المتجددة بما فيها الغارات الجوية. واليوم تدق أزمة تيغراي ناقوس الخطر، خصوصا بعد تحالفها مع قوات أورمو، وهي القوات الأخرى التي تعود لخلفية عرقية، حيث تتركز قومية الأورمو في أورميا بوسط أثيوبيا، ويشكلون نحو 34% من عدد السكان. هم يتحدثون اللغة الأورومية ويعملون بالزراعة والرعي، ويعتبرون أكبر جماعة عرقية في أثيوبيا، ويشكون منذ زمن طويل من تعرضهم للتهميش. ورغم مشاركتهم في الانقلاب على حكومة مونغستو عام 91 ثم دخولهم في حكم البلاد، لكن الأوضاع تأزمت بينهم وبين الحكومة من جديد، حيث اندلعت احتجاجات واسعة ضد الحكومة عام 2015 بسبب نزاع بين مواطنين غالبيتهم من عرقية الأورومو والحكومة حول ملكية بعض الأراضي. لكن رقعة المظاهرات اتسعت لتشمل المطالبة بالحقوق السياسية وحقوق الإنسان، وأدت لمقتل المئات واعتقال الآلاف، وأجبرت المظاهرات الائتلاف الحاكم في نهاية المطاف على استبدال رئيس الوزراء هايلي مريام ديسالين بآبي أحمد الذي ينتمي إلى عرقية الأورومو في أبريل من عام 2018. ولكن بعد مقتل مغني الأورمو هاتشالو هونديسا في يوليو من العام 2020 توترت الأوضاع مرة أخرى، وقتل أكثر من 150 شخصا في أعمال شغب، وتعرض ما يزيد عن 10,000 شخص للقمع والسجن، ليظهر جيش تحرير أورمو من جديد ويعلن الحرب على الرجل المنحدر منهم، وذلك بسبب ميله لعرقية الأمهرة حسب قولهم. واليوم يتغير المشهد باتحاد أكبر العرقيات في أثيوبيا، وهي الأزمة التي يمكن أن تشجع عرقيات أخرى على الوقوف في وجه الحكومة وقتالها، الأمر الذي سيؤدي في نهاية المطاف لضعف الدولة الإثيوبية أو حتى سقوطها في وجه كل تلك الحشود. وفي سيناريو آخر قد تؤدي الأزمة لحرب أهلية بين تحالفات عدة، الواضح منها الآن أن تيغراي وأورمو سيحاربون الأمهرة. والأيام ستحكي الكثير في الدولة التي أشغلت العالم في السنوات الأخيرة بسبب سدها العملاق الذي هدد مصر والسودان، واليوم قد يوقف هذا السد لوقت طويل ليعلن عن انطلاق حرب هي من ستدمره لا صواريخ خارجية.